اذا موضوع الحصة تاعنا اليوم راح نتكلموا على نقولها باللغة الفرنسيه، le clivage qui existe entre l'ancienne génération et la nouvelle génération. C'est devenu une sorte de، هما يحسبوها comme، ils la reçoivent comme une sorte de jalousie. احنا كنا نروحوا للستاد خصوصا عندما تلعب CRB، وما ادراك ال CRB. اسمح لي، مولودية خير منهم. لا، استنى، اسمح لي، الدواء كاين في l'équipe، تشفاو على l'équipe nationale، ils étaient neuf. كاع. يا c'était l'équipe nationale. مولودية كانت خارجه في ال CRB. مولودية خرجت خارجه سي ار في بي. السي ار بي، احنا كي كنا شو واحد غلب ال CRB à l'époque؟ نربحهم، ضربناهم بثلاثه. Qui a gagné le CRB à l'époque؟ À part une petite équipe de Constantine, comment elle s'appelle؟ CS. C'était la bête noire تاعها. Je ne sais pas comment qu'ils font pour gagner le CRB. يلعبوا بالسحور، والله يلعبوا بالسحور. كيفاش بالسحور هذا؟ نافخ بكري، يدخلوا النافخ ال vestiaire ويبداو يدوروا. لا، c'est des Africains هذولا. والله يديروا هكذا. خليك يا كريم، laisse tomber. عزيز، إيش كيفاش هذا ديالنا يدخلوا كيما les Africains؟ يعني كان تحب CRB يا عزيز. لا لا، انا قلت لك non، moi je n'aime aucune équipe، je ne suis supporter d'aucune équipe. حركة أنا. وشنو كاينه حاجه، انا نحب ال CRB، علاش؟ رانا قلنا من قبيلة à cause de son côté spectacle. لو كان كانوا عندنا les locaux هنايا bien، كيما تقول انت في المولوديه، في ال CRB، في كذا، des grands joueurs، انا ما نديرهمش l'équipe nationale. عندنا. انا ils n'ont pas composé l'équipe nationale. لهم يلعبوا. هادوك باش ربحوا l'Allemagne et où ils ont fait beaucoup de bruit dans le monde entier. بالك كيفاش ربحوا الالمان؟ كيفاش ربحوا الالمان قال؟ la majorité راحوا كاع داروا الكريكري. واش داروا؟ باش نفهموا. واش داروا؟ داروا الكريكري. سحور. Encore on revient au gris-gris. خليني نكمل لك ثاني. ونهار خسرنا مع l'Autriche. مع l'Autriche، خرجوا الجزائر، واش دا يقولوا؟ سحرونا. C'est bon. صح. شكون اللي سحر الاخر؟ شكون؟ لا، دوك فاهم. سحرونا، oui. إيه، نكره. خرجوا. أنت. خرجوا، oui. نستنى، علاش خرجت بصح؟ لا، خرجت باش ما يقولكش هاو كي لا، خرجت، انا خرجت. ما عرفتش كيفاش ربحنا الالمان. فهمونا احنا أنا شكون اللي ما دار نعرفش السحور هادو؟ si parce que الشعب خرجوا. الجزائر خرج كاع سحرونا. مع l'Autriche، خسروا بلي سحرونا. سحرونا. parce que الجزائر كانوا داروا سحور. ولي. صح. سبحان الله. هذه صرات. وعلى بالك انت خرجت défilé عزيز. لا لا. Si والله العظيم. انا c'est والله يا عزيز. والله ما خرجت انا. والله يا عزيز غير واش راني نهضر لك. والله صح، خرجوا سحرونا، effectivement ياسين، صح، شفا. Oui، كاع خرجوا. كيفاش هادو؟ واش قالوا l'Autriche؟ واش قالوا؟ انتم ما سحروش بريزيل، ما سحروش، هذه سحروا الجزائر. ما عندكش. حتى بنا انت. على عزيز. Tu nous rendre malade, c'est pas vrai ça. والله شاف كيف. علاش انا نعرفه عزيز، والله ما يعرف صح. اول دخلني غادي ويعمر يلعب. فور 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 والبالون راه يدور. Pour un artiste quand même. قلت حاجة peut-être، اسمح لي. Oui. Peut-être que je vais vous un peu vous taquiner. تسمى un artiste يخمم على الدراهم. تسمح لي دوك. انا الشاب ما كاش صدي لو كان لا لا، تسمح une لي. شابه ولا تجيبني انا نتورني pendant حتى يطلع عليا النهار الاذان، واش حبيت؟ تسمح لنا شديناك تخلص. ما يحبش الفن. Non، il faut absolument. تقول له بني نحب الدراهم، نحب. Absolument، non non، نحب الفن de côté. انت تحب الدراهم. Bien sûr، qui n'aime pas l'argent؟ خلاص. دي مليحة بصح. إيه، تحب الدراهم. On n'est pas des Rockefeller, mais بصح نحبوا Au détriment de الاخرين. Hein؟ Au détriment de لا، pas au détriment، la preuve j'ai refusé. لا لا، عطاو له cachet صغير، وين cachet كبير راح. انت كي تشوف le personnage واش تخير؟ Faire un rôle que tu n'as pas aimé, un personnage que tu n'as pas aimé, وتروح للدراهم؟ الدراهم، ولا عادي. Tu dis ah bon، ah bon. Bien sûr، انت ما تخممش. Moi non، moi على non. جال الدراهم اللي رحت. لا لا، راك غلط، moi j'ai refusé plusieurs rôles، والله غير plusieurs rôles. لا مش والله يا سامح. غير plusieurs rôles je les ai refusés. دوك شوف. انا لا لا، كاين حاجه، اسمح لي، لا لا، نهضر دقيقة دقيقه، اسمح لي. بابور الجزائر. ما خدمتش فيه. ماشي عليك، دار بابور الجزائر. جازوا les grands comédiens، ما نقدرش نسموهم. شفت يا اخي واش صار؟ ايه. واش خيروا؟ قول لي لا غير. خيروا الدراهم. خيروا دراهم، انت تخير دراهم. عزيز. واش راح لي فيهم انايا؟ انت تخير دراهم وتحب دراهم ولا تحب دراهم. اسمع لي. اسمح لي، اسمح لي. لا، لا، كي تخلص لا، l'émission، اسمح لي، اسمح لي، كي تخلص l'émission demandez لنا دراهم. Bah oui، يوجد الشيك. C'est tout. Il commence dès maintenant à le préparer. ما لا، بحقه ما يخدمش باطل ويدير la somme اللي يحب، c'est normal. عزيز، تعطي له سيناريو، هاو سيناريو، هاو ديك، تعطي له ال texte يقرا ولا تفاهم معاه وذا، la première des choses يقول لك شحال ال cachet تاعي، ايه ولا لا لا عزيز؟ ما نقولش إيه، ما انا، تكذبش هما عزيز. يقولوا. عزيز، ما تكذبش، هضر صح. هما يقولوا، ما نقولش انا. انت تقول له راه ال cachet تاعي. والله غير ils m'ont tout le temps proposé que le barème de ce rôle il est de tant. كيما تخدم هكذاك، كي يجيب لك texte قول له خويا شحال ال cachet. ون négocier ال cachet تاعي. ايه، ولا تقول له شحال ال cachet تاعي، ولا ما عجبكش ما تخدمش. Mais c'est normal. ايوا خلاص. بلي مليح. voilà. تعطيني زوج فرق، انت تقول لي وتحكم لي pendant des صافي دير، تحب دراهم، c'est Qui n'aime pas l'argent؟ ايه خلاص. Tu n'aimes pas l'argent toi؟ انا نموت على الدراهم انا. ايه خلاص، انا قاعد دراهم. انا عزيز، عزيز او حبيبي على كل، mais يحب تبزنيز، هو تاع تبزنيز، ما خاطيه الفن. الفنان اولا، الفنان c'est quoi؟ D'abord c'est un intellectuel, c'est quelqu'un qui a une base extraordinaire sur le plan là. انت لو كان نقول لك الا قريت deux auteurs universels تقول لي ما نعرفش. نعرف، انا نعرف خير منك، تا zéro تاع. يقول لي واش قريت، يقول لي واش قريت les auteurs. انت zéro. نعطيك un livre، قول لي انت واش تاب. نهضر لك على les formes de théâtre ما تعرفهمش. تهضر لي. نهضر لك على الاخر. بصح انا ما نبزناش، بصح انا خاطيني تبزنيز عزيز، والله نعرف خير ايه منك. ça s'arrête là، allez va، راك تعرف خير مني يا سيدي، اللهم زدنا علما. ايه، وانت واش تعرف عزيز؟ واش درت؟ جبنا الفقرة الاخيره، الله يخليك. Rubrique الفقرة الاخيرة هي كرسي، c'est le test de vérité، راح نفوتوه لك هنايا. فور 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 والبالون راه يدور. Bon، première question، سي عزيز قردا، est-ce que كاين une production، un film ولا اللي عرضوا عليك تلعبوا وما لعبتوش ودار succès وانت ندمت عليه؟ Aucun. Aucun. Deuxième question، est-ce que كاين film، une production تاني اللي تمنيت تلعب فيها وما عرضوهاش عليك؟ Oui, il y en a plusieurs. Par exemple؟ Alors, surtout les personnages historiques. Voilà. Mais l'occasion m'a pas été donnée pour que je sois distribué في les personnages اللي نحبهم. بالك ما تقدرش عزيز، c'est pour ça. ها عزيز، قول oui ولا non باش يسمع. Troisième question، est-ce que انت راضي ب la carrière تاعك؟ Absolument. Il y a un métier اللي يقول لك adore ton métier, c'est le plus beau du monde. Et moi j'adore mon métier. هو يحب دراهم، قول له. Quatrième question. Oh. ما يتصوني، تكذب عزيز. Ah, donc c'est pas là. Il y a un problème là. Il y a un mensonge, Ouais. c'est le métier. Oui. تحب دراهم عزيز. Quatrième question, est-ce que سي عزيز قردة، أنت، est-ce que vous ne sentez pas une forme d'injustice؟ C'est-à-dire par rapport à votre vécu, votre expérience, et par rapport aux sollicitations. Oui. Il y a كاين. كاين. السؤال الخامس، est-ce que سي عزيز قردة يحب الدراهم؟ Oui. ما يحبش الفيلم عزيز، يقولها. كيفاش ما يحبش؟ ما يحبش الفيلم، لا لا، ما يحبش الفيلم، ما يحبش الفيلم، ما يحبوش، يحب دراهم وقالها. Bon, c'est une question هذه، c'est une. Est-ce que لا، سي عزيز قردة يحب الفن؟ Oui. ما شكيتش عزيز، ما يتصوني عزيز، ما تكذبش، والله عيب عليك، راه انت راسك شاب قاعد في الخرطي ديالك. شبيه هدية. تفضل تفضل معنا. ماشي، اسمع اسمع عزيز، عزيز، هدية، ما تكذبش، مسعودة هذه داروها في فور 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 والبالون راه يدور. Est-ce que par exemple انت صارت لكم وين تورنيو في رمضان؟ On m'a proposé, j'ai refusé. باش تورني في رمضان؟ Oui. Mais dans une scène ولا يحطوا لك الماكلة ولا في رمضان كيفاش دير؟ زعما يقول لك وانا في رمضان. إيه. Ah, jamais. Jamais, non. Jamais. Jamais كليت رمضان. Ah, jamais. Jamais كليت رمضان. انا la cigarette، شوف، انا la cigarette je l'ai. انا نعرف، شوف، نقول لك حاجه، والله غير على بالي. على بالي بلي كليتهم طفيهم. انا بيني وبينك عزيز. لا، انا بصح jamais. هذه ما نقولهاش. Mais ايه، كيما كنا نقولوا، donc قلت لي la scène هذيك jamais ديرها زعما باش Non, je la fais pas, non. Parce que justement, et comme رمضان ما ينجمش يجوز علينا رمضان sans caméra cachée, bien sûr. Oh là, vous êtes tellement expert. على بالك باللي والله غير je tousse, je devais aller chez le médecin parce que ها جبت ال sirop معايا وجبت الاخر واحد. باش نكملوا اخويا عزيز. برك تشوف. Salopard. بارك الله فيكم، ماشي وساو اليوم. بارك الله فيك. Ça a bien commencé. سلام.